السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ شلونكم؟ بخير؟ وياكم محمد مهدي، رجعنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. حبايبي متابعين، اليوم الفيديو مالتنا شيء مختلف بالقناة. اليوم فيديو مالتنا اعلان. اليوم الفيديو مالتنا برعاية ابو حسين. كذب كذب، لا بروح يلا. حبايبي متابعين، هو لازم عن لا يضيف لمسة بركة. اليوم الفيديو مالتنا اكل، هذا الجزء الثاني. محمد شيف. الفيديو الاول سويت فطور صباحي، هذا ما تشوفون بالسوالف. اليوم الفيديو مالتنا بان كيك. حبيبي توخر. الفيديو مالتنا اليوم بان كيك بس بنسختي. تابعوا المقطع للنهاية. هسه حبايبي المتابعين، اول شي راح نطق البيض هنا. فهسه نحط 3 خواشق طحين، 1، 2، 3. نعطيهم خلطة سريعة. نضيف ماي شوي. نضيف بعد شوي ماي. هسه نجي نضيف فانيلا. يعني إذا بيضة واحدة تحطون كيس واحد على متوخ الزفر. هسه نحط نخلط. هسه نجي نضيف شكر ملعقتين، هاي وحدة، هاي اثنين. هسه نضيف حليب همين ملعقتين بس كبيرة، وحدة، اثنين. نضيف شوي بعد ماي، نخلط. هسه بعد ما خلطناه راح شو نسوي؟ نضيف شوية زيت. فهسه بعد ما كملنا خلط شوي نضيف زيت. احنا حطينا هنا، تشوفون هاي المسافة، فنضيفها كلها. لازم تطلع هاي السوق، يعني هاي الشكل. هسه حطينا زيت وخلطناه. نرجع فهسه بعد ما حطينا الزيت وخلطناه نضيف بعد ملعقتين طحين، 1، 2. خلطة. فهسه جاي نخلط بحيث تكون هيجي. هسه عملية القلي. عشان نقلبها. نعم نجي 6. ما كملت. هاي ترى نوتيلا وهاي تفاح وضفنا كيوي. هذا الشكل النهائي. اهم شيء ماكو، اهم شيء الكيوي. اذا تقيموها من 10، ولا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. مع السلامة.